سير. صافي راه. دير الدخلة. voilà، سير. السلام عليكم، مرحبا بكم، معكم عبد الغني وهشام، ودابا غادي للجامع جراي وغنشي. وما يضيع. والشباب كنا كنصوروا، وشحال ضحكنا انا وهشام. غادي ان شاء الله نصليو الظهر، وشحال ضحكنا. راه كنضحكوا من 9. قال لي هشام ومن موضوع الموضوع. الموضوع ما كنتسالاوش. شوفوا شوفوا، انا صور لكم الجامع، شوف الاجواء كيفاش دايره. هذا الجامع ديال الرحمن، احسن جامع في الجهة ديال الدراري. وثائق، اسمع واحد النويطه خصك نقولها، لا نويطه ولا نويطه، الصديق. الصديق سحيب. لا، الصديق صاحب، الصديق في الدنيا ينفع وفي الاخرة يشفع. يشفع. اختار الصديق ديالك اللي ما يديكش الجامعه، اعطيه اتساع. عطية يا هشام، زيد. مالكم؟ دير الجامع صاحبي. والله الا شوف كنت توضاو ياك. سير اسي هشام، سير، تعال الفلوس، ها هو الفلوس جانا، شتي ناضي الفلوس ناضي. سير. اللي كنت غنقول السي هشام هو انت كنت تعنى بشي حاجة اللي غتضمن لك الاخرة. بسم الله، افتخر بك. السلام عليكم. صور. شوف تقاش. دابا عاش بيشا دابا ستي هما الفنفوش تسلم، شو كي درت فوجة تستغرب ليها. الدنيا حلفت لا فهمناها، غير موت بالكانه. شوف كي ديت، واش ديتها؟ والله الا شديتها الفنفوش، والف نفوش والف نفوش. جري عبد الغني، جري. والف نفوش والجهاد واشري. انت زعما نعسو كنجري. هي نكمل، سير يا صاحبي، عصبتيني، الفيديو كيدوز، مصيتكم بالخاطر. اش كنضحك؟ البنبوش نشدو، غير هادي ناكلها. والله انا ديما بحال هكا، ماشي الكاميرا راه في الكوش. تعطلت عليا، اسمح لي. الشباب، الجاج الله مع ما نعش من البارح، وكنهضر انا وهشام، وانا نقول ليه زعما راه دير اليخت في الانترنت، دير الفلوس ودير اليخت، وانا نقول لها دير اليخت، ما كملش مع العيا، صافي ديشارجيت. باش راه كيطحن كاين حد ويلي كيبان في الكوش مع دار فيك كده، ما فيكش.